والله الا ما كانش اللي خرج على هاد البلاد قد العياشه والمخزن. المخزن كيكالي على الشفاره واللي كينهبوا الملايير الدولارات وكيجيو يتدابزوا مع الشعب المغربي اللي كيطالب بحقه. والعياشه هما اللي كيقولوا عاش الملك وكيسحب له الملك بصح راه الشعب راه عايش مقطع. لعنة الله على العياشه والمخزن اللاعب بجوج بيهم. وهاد محمد السادس الا ما دارش عقلو ويعطي الشعب حقه راه النهاية ديال المملكة راه قريب، ما بقى والو، حيت الشعب ما بقاش يبقى قاد يصبر. ولا يا ودي غتخدم الشهر وما تعيشي به حتى سيمانه. فين كاين هادشي؟ فين؟ علاش اوروبا ما عندهم لا ذهب لا فوسفات لا نحاس لا معدن لا حتى شي حاجة، وعايشين الناس اللي ما خدامش كيشبر 1200 الاورو، واللي خدام كيشبر 3 المليون، 3.5، البناي كيجيب 4 مليون حتى ل 5 مليون. علاش زعما هذوك الناس كيعطيو الشعب حقهم وانت ما باغيش تفهم راسك وداير لينا زعما اللعبة ديال جحا؟ اين الثروة وانت الثروة مهربها لبنما وسويسرا والانجليز وفرنسا وما خليتي فين ها الذهب ها الفوسفات ها كلشي الخير د الله، وما تبقى عطيتيه الحكومة والشفاره اللي كينهبوا الاموال. علاش زعما كدير هاد الفعال هادو؟ علاش جدك عبد الحافظ ومشي جاب الحماية ومحمد الخامس سنيا معاهم اتفاقية ديال سميتو الثروة مقابل الحماية، والحسن الثاني اخرج على الريف، خرج عليهم هو محمد الخامس ضربوهم بالكيماوي. ايوا انتينا ضرب الشعب كامل، يلا وجبتي الخليجيين فسدوا في الشعب، اغلبية ديال الناس ولا متحولين. زعما علاش كدير هاد الفعايل هادو؟ زعما صحاب لك انتينا ما غتبعدش ولا؟ والله انا بعدا ما نسمح لك لا في الدنيا لا في الاخرة، وكنقولها لي الله ما غنسمح لكش. انا نجيك من الاخر، انت واحد الانسان خبيث مسلط علينا الماسونيين واليهود والعسيوس والمخزن. ياك ما يسحاب لك زعما حنايا زعما غنبقاو هكا المغرب لا يقلب على يماه. راه هاد الجيل هذا اللي طالع والله ما يصبر معاك بحال اللي صبروا والدينا وجدودنا وحنايا. انت راه غادي تجيبها في راسك وغتجيبها في هاد البلاد هاديك، باغي ديرها بحال سوريا ياك، باغي تدمر المغرب وفي الاخر غتسلمها لليهود كما عمل الشرع القائد الميداني ديال داعش، هو وهذاك سميتو وزير الشيباني اللي هو في الحقيقة ابو بكر البغدادي. زعما صحابي حنا ما كنعرفوا والو، ياك نتوما الحكام العرب كلكم يهود، الناس ديالكم كلكم يهود ومتخفين نعمسين بالاسماء العربية وكتدوخوا علينا. ياك هما في اوروبا يهود، علاش عاطين الشعب ديالهم حقوقهم ما كيدخلوا؟